الصيدلانية غادة عيد الفرة، صاحبة مشروع صناعة المستحضرات العناية بالبشرة والشعر، مشروع يورو بيوتي من الأعشاب والزيوت الطبيعية. بدأت الفكرة عندي يعني من حوالي 4 سنوات، عام 2017. يعني كان في عندي دائما رغبة في إني بهتم في مواد التجميل، بهتم بالعلم الأعشاب، بهتم بالأمراض الجلدية. فكانت يعني البداية إنه لما بديت بعمر 40 بدأت ألاحظ على وجهي إنه بيطلع لي خطوط، فكنت متضايقة كتير، حابة إنه أعالج هاي الخطوط. فكنت بدور على منتج في السوق في الصيدليات إنه يعالج هاي المشكلة، بس ما لقيت. كنت بعاني برضو من شعري إنه يعني متأثر بالمياه المالحة. جربت كتير منتجات بس على الفاضي. فهنا يعني كانت الفكرة بتلح علي إنه أنا لازم ألاقي حلول لهي المشاكل. فكنت دائمة البحث والاطلاع في هاي المجالات. فقررت إنه أخذ دورة في صناعة مستحضرات التجميل، كمان دورة في العناية الجلدية. والحمد لله بفضل الله أخذت الدورتين، وبعدين بدأت بصناعة المنتج الأول اللي هو كريم تفتيح من الأعشاب الطبيعية. والحمد لله المنتج الأول لاقى نجاح كبير ولاقى إقبال كبير وإعجاب كبير من الناس. فهذا شجعني إنه أنا أتجه لمنتج ثاني وثالث وهكذا. فلحديت ما إنه صار عندي 20 منتج الحمد لله، وشهرياً بنتج منتج جديد، يعني كل شهر بكون في عندي منتج جديد. والحمد لله لقيت نجاح كبير في الموضوع هذا، بيتزايد الطلب يوماً بعد يوم، وصار عندي نقاط بيع في كل محافظات غزة، وصار في طلب من الخارج كمان. فصار عندي طموح إنه يتحول مشروعي الصغير إلى مصنع كبير إن شاء الله في المستقبل. يعني مثلا كريم التفتيح يعني صنعته أو دخل فيه اللي هو عشبة الحصلبان. الشامبو عملته من عشبة إكليل الجبل. البلسم عملته من زيت جوز الهند، عملته كمان من زيت إكليل الجبل. مثلا كريم اليدين عملته من خلاصة البابونج. الفازلين الطبي مش زي الفازلين الموجود في الأسواق، لا، أضفت له زيت الجوجوبا. يعني تقريبا هيك يعني بصفة عامة كل منتج بدخل فيه عشبة جديدة أو زيت جديد، بحيث إنه يعني الزيت أو العشبة تتناسب مع المشكلة المراد حلها. أنا لاحظت إنه المنتجات المصنوعة من الأعشاب والزيوت الطبيعية ذات فعالية أكبر من المنتجات الكيميائية. يعني من أول استعمال بلاحظوا الفرق. الناس لما بتجرب المنتجات اللي أنا بعملها من أول استعمال بيحكوا لي فعلا جاب نتيجة، وهذا يعني شيء رائع جدا. المنتجات اللي أنا بعملها عبارة عن 3 مجموعات: مجموعة الشعر، ومجموعة العناية بالبشرة، ومجموعة العناية بالجسم. المنتجات يعني الحمد لله بفضل الله انتشرت في كل نقاط في كل غزة. يعني صار في لي نقاط بيع في جميع المناطق، ويزداد الطلب يوميا بشكل كبير. فهذا يعني خلاني انه افكر انه احول المشروع لمصنع ان شاء الله. وانا ما بستعمل يعني اجهزه، انما هي معدات منزليه زي غاز الطهي، زي الطناجر الستانلس ستيل، زي المعالق الخشبيه. كلها معدات منزليه، يعني ما في اي اجهزه بستعملها لحد الان. المشروع هذا بيدر عليه دخل منيح الحمد لله، ارباح المنتجات عاليه. فيعني هذا مكنني من انه انا استمر بفضل الله تعالى، وبسبب
ثقة الزباين في المنتجات وعليها إقبال كبير بفضل الله. كمان أنا دخلت صناعة جديدة لمنتجاتي، هي صناعة صابون الجليسرين بأنواعه. بدخل أعشاب طبيعية على الصابون، فبيتحول من صابون عادي إلى صابون علاجي. عملت صابون اللي هو الجليسرين بالبابونج، عملت صابون الجليسرين بالكركم، عملت صابون الجليسرين بالورد والشوفان. صابونة الورد والشوفان بتعمل تقشير وبتعمل تفتيح وتضييق للمسامات، فبتناسب أصحاب البشرة الدهنية. صابونة الحصى البان بتناسب اللي هم الناس فوق عمر 40، لأنه هي بتعمل شد في البشرة. والله المشروع ماخذ أغلب وقتي، يعني ما بين تصنيع والتسويق وتوزيع الطلبيات وشراء الخامات والعلب والتصميم بطاقات البيان.